اجي سيدي نشوفوا مدرب ديال اولمبيك اسفي اشنو غادي يقول على المغرب، وغادي يهضر حتى على اكاديميه محمد السادس. ليتس جو. مفخره، حاجه جميله، حاجه بصراحه. انا كيهضر على انا الاكاديميه. يمكن كنت فرحان ومبسوط، وكنت بتمنى ان لا احنا احكي لي، اصل انا نعمل كده. عملت عندي كذا حلقه، بس احكي لي للعيب الكوره اللي رايح اكاديميه محمد السادس، ايه الشيء المختلف هناك؟ ايه السر في الاكاديمي؟ بص للعيب الكوره. بص لعيب الكرة، انا بنزل من على السرير على الملعب. تخيل، كل فندق، والله كل منتخب، يعني المنتخب الاول وليد اللي انا هتكلم عليه دلوقتي، ماشي. المنتخب الاول الفندق بتاعه على الملعب على طول. ملعبين بتوع المنتخب الاول ما حدش بيجي عندهم، ملعبين من افضل الملاعب اللي موجوده. ده المنتخب الاول بس. المنتخب الاول. خد عندك بقى المنتخب الاولمبي، خد عندك المنتخب الكره الخماسيه، منتخب الكره الخماسيه عندهم دلوقتي بتتكلم في بيكسبوا البرازيل ويكسبوا، يعني اللي عايز اقوله لك حتى مش بس على مستوى كاس العالم اللي هم وصلوا له دوت والكلام ده كله، لا ده على بصراحه هم اشتغلوا من فتره كبيره جدا ودلوقتي وصلوا لكده. دلوقتي هم مش بيفكروا ان هم يخشوا كاس العالم وهيخشوا ازاي وهيلعبوا، لا بيفكروا ان هم هياخدوا كاس العالم ازاي. كاس العالم هيتنظم عندهم في المغرب سنه مثلا 2030 مع مثلا اسبانيا. يعني الفكر ازاي تطور الكره المغربيه. وبصراحه الجمهور هناك هي بخلاف جوده ملاعب التدريب، ان كل منتخب له ملعب تاني، ايه الجديد اللي موجود هناك تاني؟ كله، الملاعب كلها، الجيم فوق ما تتخيل. حاجه مثلا مش عايز اقول لك المساحه قد ايه، الاجهزه الطبيه اللي مش موجوده في اي مكان، الاجواء اللي موجوده، الجو اللي موجود فيه، تحس ان انت لا مش الناس في اوروبا بتيجي المغرب عشان تعمل معسكرات. يعني تخيل ان انا في 2015 شفت السنغال، وانا في 2015 في الجديده شفت السنغال كان معسكر معايا، منتخب السنغال الاول. فكل المنتخبات بيروحوا المغرب عشان البنيه التحتيه، عشان وسيله المواصلات، عشان الملاعب، كل حاجه بصراحه متاحه. طيب.